ابتكار عراقي وفر على مملكة السويد إنفاق مليارات الدولارات على مشاريع الإعمار والإسكان والخدمات الصحية. ابتكار كان بطله المهندس الشاب أحمد مهدي الذي يعيش في السويد منذ 12 عاماً، حيث أكمل دراسته في الجامعة السويدية وتوصل مؤخراً إلى هذا الابتكار الذي اعتمدته بعض الشركات السويدية كمشروع للعمل عليه وتنفيذه في أعمال البناء. اسمي أحمد مهدي من العراق. وصلت للسويد قبل 12 سنة. كنت أدرس بالعراق علوم الحاسبات في الجامعة المستنصرية، ولكن بسبب الظروف الأمنية قررت أنه أجي للسويد. بداية بالسويد ما كانت سهلة بسبب الاختلافات المعيشة وأسلوب الحياة والاختلافات الثقافية بين الشرق الأوسط وأوروبا بالتحديد السويد، وإضافة إلى تعلم لغة جديدة وهي اللغة السويدية. ولكن تحديد الهدف والسير بخطة ثابتة كان من أصعب التحديات اللي واجهتها بالبداية. من طفولتي كنت أحب الرياضيات والرسم، ولهذا كانت مهنتي السابقة بالخياطة وتصميم الملابس. يتحدث أحمد عن سنوات طويلة من الجهد والبحث لإيجاد ابتكار جديد يسجله في حياته المهنية، فهو الذي اجتهد وأبدع في مجالات عدة ودرس في جامعات سويدية مهمة، وتجاوز ظروف الغربة الصعبة ما جعله ينجح في إعداد مشروع تخرجه الذي تضمن ابتكاره هذا. لما وصلت للسويد حاولت أن أدخل كلية تحتوي على الرياضيات والرسم، ولهذا وجدتها بكلية الهندسة المدنية والمعمارية، وراها دخلت كلية الهندسة بالجامعة الملكية السويدية واللي بستوكهولم اللي اسمها كوتوهو، اللي تأسست سنة 1827 وتعتبر من أول 100 جامعة بالعالم، وتستقطب طلاب من كافة أرجاء المعمورة. عاكف على مشروع اللي بلد الأم اللي سميتها بغداد تاورز، اللي عبارة عن 6 ناطحات سحاب قريبة على نهر دجلة، وتحيط بها النافورات الراقصة وبعض المولات، ويكون شكلها يختلف عن كل ناطحات السحاب الموجودة بالعالم، حتى يكون تميز لبغداد وللعراق بصورة خاصة، يكون معلم حضاري للعراق. بحثه وانشغاله في تطوير ملكاته الهندسية أخذ جل وقته ليزداد علماً وليتوصل إلى آلية تساهم في تطوير البناء العامودي ومعالجة الرطوبة التي غالباً ما تعاني منها السويد جراء الأجواء الثلجية والماطرة. خلال زيارتي لمختلف المشاريع البناء المختلفة لاحظت أنه مشكلة الرطوبة تشكل ما نسبة 80% من مشاكل قطاع البناء بالسويد، وبتكلفة إجمالية 110 مليار كرون سنويا. ولهذا قررت أنه يكون مشروع تخرجي بإيجاد حل لإحدى مشاكل الرطوبة في السويد، رغم صعوبة الأمر ورغم معارضة زملائي وحتى أساتذتي بالجامعة، لأن تكلموا أنه هذا المشروع جدا ضخم وصعب جدا وشبه المستحيل أنه إيجاد حل هذه المشكلة. ولكن أنا أخذت التحدي وباشرت بالأمر وحصلنا على نتيجة أبهرتهم بالأخير. وقد نال هذا الابتكار العراقي إعجاب الشركات السويدية والمتخصصين في أعمال البناء، فهو يوفر الوقت والجهد والأموال على قطاع البناء في السويد. طبعا 60% من أبنية السويد هي عبارة عن شقق سكنية بناء عمودي، وهذه الشقق السكنية تحتاج إلى ترميم تقريبا كل 50 سنة، وحاليا بالوقت الحالي يوجد أنه تقريبا 550 ألف شقة سكنية اللي تحتاج ترميم، وإذا نحسب 40% من عتن فتقريبا 250 ألف شقة تحتاج إلى عملية التنشيف لأن تحتوي على الرطوبة بسبب التسريبات المياه من الأنابيب القديمة، أضافة أنه وجود الماء بالأصل موجود بالحمام. من هنا تثني فكرة أنه يكون البناء بصورة مباشرة على الأرضية الرطبة بدون الحاجة إلى انتظار عملية التنشيف المعقدة المكلفة. ولكن التحدي الأكبر هو كيفية إيجاد طريقة والمواد المناسبة والقياسات المناسبة للبناء وإثباتها علميا، لأن السويد بلد مطور يعتمد على الإثباتات العلمية. وأخيرا أنه توصلت إلى فكرة البناء بصورة مباشرة على أرضية رطبة من خلال استعمال مواد قابلة لتحمل الرطوبة بقياسات معينة وبطريقة خاصة.
توجد أكثر من 550 بناية في ستوكهولم بحاجة كبيرة إلى الصيانة وتعاني من الرطوبة. ففي الستينيات من القرن الماضي تم بناؤها في ستوكهولم والمدن الأخرى مثل يوتيبوري ومالمو، وكانت تخضع للصيانة بشكل دوري حتى جاء ابتكار أحمد وبدأنا بمعالجة الرطوبة في المباني القديمة، وسنستمر باستخدام هذا الابتكار في المدن السويدية كافة. تميز أبناء الجالية العراقية في السويد بات علامة واضحة في المجتمع السويدي، والتي كانت آخرها ابتكار المهندس أحمد مهدي الذي وضع بصمة عراقية إبداعية في حياته وبلده. من العاصمة السويدية ستوكهولم، رانيا خالد.